جبت لكم التايهه. تتذكرون هذا الجاموس ابو جايكم على كربلاء اللي قالوا انقلبت بيه السيارة ومات؟ بس شلون انقلبت يعني؟ هل احتمال يعني الفيتر ما كان ضابها للجعمقه؟ ماكو هيك احتمال، ولكن اكو احتمال اخر. شوفوا هذا الفيديو وراح تعرفون شلون مات. حتى العماد صار يشوف جولاني يصبح معروف، جولاني يصبح معروف، عميل اختار الثورة. اوه، هسه عرفتوا شلون مات. وجولاني مجهول النسب اللي أصبح الآن يعني هو مفهوم عند الناس كلياتها بأنه يقود هذه الرعاع من اللي حواليه لحتى يقول أنه أنا قائد المحرر، وهو من سفك دماء الناس، وهو من سلب سلاح فصائل 23 فصيل. مجهول النسب الآن يعطي صكوك البراءة للقادة العسكريين اللي اتهمهم بالعمالة. تذكرون قبل شهر نزل الفيديو قلت لكم راح يصير هيبيط هيباط بيناتهم وواحد يشتغل اللاخ؟ الايام القادمة راح يصير عبارة عن تصفيات حسابات سياسية طائفية قومية، اكو ناس من النظام، اكو ناس عندها ثارات، فالايام القادمة راح نلاحظ بها اغتيالات وتصفيات لم ينزل الله بها من سلطان. هاي شنو هاي؟ من اقول لكم الزبدة يم الفيلي وروح على ابويا ما بيع لكم مخشوش. طقوه بالدهن.